هاي مثل ما هو مبين عندي هون، في عندي باذنجان، طبعا هذا مشوي ومهروس. تمام. عادي شويته الحبة نفسها مثل ما هي، حطيناها بالفرن وتركناها لمدة ساعة عبين ما اهترت. بتقدروا تعملوها بالفرن، بتقدروا تعملوها على الغاز. طلعنا اللب اللي جواتها وقشرناها وفرمناها ناعم. في عندي هون مثل ما هو مبين بندورة برضه مشوية بالفرن مع فلفل حار. شويتها وشلت منها القشر. هسه راح اقطعها مربعات صغيرة. تمام. بدك اجيب لك كاتنج بورد اكبر؟ يا ريت. هاي كاتنج بورد اكبر، تفضل. اشي هذا يصلح صح؟ اشي عقدي، لانه هذا مو عقدي. تفضل انت عقدك نفك الطاولة هاي. نجيبها كاتنج بورد. تخيل. شكرا سمير. لا يعني ذاتس جود ثينج. صح. يا طيب في عندي هون الفلفل حار، خليني عشان افرجيكم. الفلفل الحار عندي شوي مشعوط بس عادي مش مشكلة، راح يعطينا طعم كتير طيبة. راح افرمه ناعم، مش ناعم كتير، عادي بتقدروا انتوا اصلا تعملوا الزعلوك، بتقدروا تعملوه يكون ناعم كتير، بتقدروا تخلوه خشن زي الدقوس في منه بيجي ناعم كتير بتحسه زي الصوص، وفي منه بيجي زي سلطة. تمام. بس احنا اليوم رح نعمله زي مبدأ الباب غنوج. كيف الباب غنوج؟ تلاقي كل المكونات فيه واضحة. تمام. فرح نقطع البندورة المشوية. هسه بدي احكي لك كمان شغلة. الزعلوك بنعمل بطريقتين، طريقة باردة، طريقة ساخنة 100%. تمام. هلا الساخنة بالبداية في مقلاية مثل هاي بنحط الثوم، بنحط فوق البندورة المشوية هاي، بنستويهم مع بعض، بنخليهم يتسبكوا، وبعدين بنضيف فوقهم الباذنجان وباقي البهارات وبتقدم ساخن. هسه بارد بدكم تعملوه بهاي الطريقة مثل ما أنا عم بعملها. تمام. ناخذ الكاتنج بورد، بنحط عليه البندورات هذا الشكل. تمام. هلا بدي شوي من الكزبرة والبقدونس. نرفع النار على هاي، خليها شوي تسبك. انا اتوقع يعني تقريبا يعني شوي ونحط السمكات وامورنا طيبة 100%. طيب هلا بدي افرم كزبرة وبقدونس. تحب الكزبرة سمير ولا البقدونس اكثر؟ عندي مشكلة لا بالكزبرة ولا بالبقدونس. ممتاز. طب لما المدام تبعتك تميز اكثر؟ لا بميزش. جاهز؟ لا ما بميز. ومرة يعني كنت بمحل خضرة والطفل بيسأل الخضرجي انه اني الكزبرة وين البقدونس، فالخضرجي بقول له عمرك هالقد ومش مميز بين الكزبرة والبقدونس؟ هذا كيف لو فأنا كنت رايح اشتري كزبرة فدفنت حالي. قلت يعني اذا انا ضعف عمره للولد، تريبل عمره للولد وبعرفش، عادي يعني عادي يا عمو. طيب رح اضيف الكزبرة والبقدونس فوق البتنجان والبندورة. طيب هلا بدي اضيف الملح. تمام. والزعلوك اساسه الكمون، نحط عليه كمان كمون. بدي احط شوف هذا كيف صار. اتوقع نكتفي بهذا القدر، شو رايك؟ خلي هيك فيها قرش منت علي البندورة، مش غلط. طيب عصير ليمون اختياري، انا بحب احط ليمون هيك يعادل النكهات شوي. تمام. زيت الزيتون. هيك زعلوكنا صار جاهز. بس خلطه 100%. خلطه. بدك تسكبه، هاي بدك تسكبه باحد السحول اللي قدامك صح؟ 100%. هون خلص. خليه شوي عشان احنا هسه راح نحط. احط السمكات، خلينا نتشربن شوي. يلا احطهن. يلا شوي من البابريكا. يا عيني. شوي من الفلفل. طيب انا حطيت شوي من البابريكا وشوي من بودرة الفلفل الحار. بحب لون البابريكا اللي بتعطيه، وبحب يكون فيه هيك شعطة خفيفة. تمام. احنا بس نسينا كمان مكون، خلينا اضيفه، اللي هو الثوم. بما اني بحب الثوم كتير مستحيل انساه. شو رايك هيك الوضع؟ هيك الوضع تمام. برنجي. طيب هاي حطينا التومات
بنعملها ميكس آخر إشي هذا الشكل. شايف سمير كيف الأمور عندك؟ روعة. صير شوي هيك. أي برنجي. برنجي. طيب هاي حطينا التومات، بنعملها ميكس آخر إشي هذا الشكل. شايف سمير كيف الأمور عندك؟ روعة. صير شوي هيك. أيوه كلها تفوت في يا بعض. عيني. بسم الله. يا عيني. هذا الشكل. أها. ايوه هيك امورنا تمام. بس خلينا نحطه كله. اهم اشي ما نخلي يعني هي لو في خبزة نفرده بهاي الطريقة. روعة. على فكرة احنا اليوم او لا بكرة في مباراة المغرب. بكرة في مباراة المغرب. نعم صحيح. مع مين؟ موفقين. ناسي مع مين. دقيقة. ناسي. ترى مجموعتهم يعني كان فيها البرازيل طب بعيدا عن المنتخبات الأردنية يا سمير. المنتخبات العربية مين بشجع عالميا؟ عفوا العربية. نعم. مين بشجع عالميا؟ أنا برازيلي عالميا بس مش هذا البرازيل. أنا مش هذا البرازيل، يعني ليس هذا البرازيل الذي شجعنا البرازيل من أجله. برازيل شجعنا السامبا. برازيل رونالدينيو يا عيني عليك. واللي كان هسه البرازيل يفتقر للنجوم، يعني مش هذا البرازيل اللي شجعنا البرازيل لأجله بأمانة. المغرب مع شو هاي؟ تشيك ولا تشيك؟ يمكن تشيك صح؟ لا المكسيكو، هذيك مكسيكو. دقيقة. مراكو مع هايتي. لا بياكلوهم لهايتي، ما عندهم مشكلة بهايتي. طيب الزعلوك صار عندي جاهز، راح احطه على الطاولة. آخر مباراة كانت الكولومبيا والكونغو، فازت كولومبيا 1-0. اوكي. في سويسرا مع كندا راح يلعبوا على 10. مباراة المغرب حتكون على الساعة 1 صباحا. يمكن 5-6 مباريات. هسه بجوز كمان الادوار الثالث. كل ما نقدم شوي بالمونديال تحمل اللعبة. ايوه بتصفوا. البرازيل راح تلعب مع اسكتلندا. طب انت لسه طيب لا زلت بتشجع البرازيل؟ مش بشغف تشجيعي للبرازيل سابقا. مش البرازيل اللي احنا شجعنا البرازيل عشانه، ليس هذا المنتخب وليس هذا البرازيل. طب مين بتحس راح ياخذها السنة؟ ميسي حيكون في النهائي مع الأرجنتين، وأتمنى أنه كمان كريستيانو رونالدو مع البرتغال يلعب بالنهائي. بعض المتنبئين اللي كرويا يعني بيقولوا أنه النهائي حيكون في البرتغال وهولندا، وحتأخذ هولندا الكأس. وبقول لك هذا الشخص اللي بيحسب هاي الحسبات زبطت معه بكؤوس العالم السابقة. بيقول لك البرتغال الأرجنتين سيقصيهم مين؟ سيقصون الأرجنتين. طبعا هذا